هنايا عندنا كيلو تاع سمن. بسم الله، مغرفة ملح. عندنا كمية تاع la vanille، هذه هي الكمية اللي نوصل عليها. يلا، اللي دخلوا دروك مرحبا بهم. voilà، خميرة تاع الباطو، لاخاطش كلشي لصق فيها كاع. ماذا بكم تستعملوا يديكم. سمحوا لي على الصوت، على الصوت سيو. bon، قلنا درنا 110 سمن. لهنا نديرو كيس زيت نباتي، زيت عادي اللي نشرو من الحانوت، زيت نباتي. يلا نديرو الزيت الكاس الثاني. شوف شوف كيش مبسس انايا الوسمو تاعي. voilà، راني نوريكم. bon، انا ماشي موالف نخدم هكذا، نخدم بالزربه، بصح معليش، كي راهم معايا les amis تاعنا نوريكم غير بالعقل باش تفهموا الطريقه الصحيحة تاع القلب اللوز. voilà، en même temps هذيك الزيت راهي تدخل فيه la texture. هذه نخليوها ترتاح، نغطيوها ونخليوها ترتاح يا ربي واحد ربع ساعه. bon، بعد ما درت 110 غرام تاع مزهر، باش نطاريو الميزان تاعنا نديرو 100. شوف هادو، voilà، 110، هاي طاحت لي 112، معليش، ما نقدروش نجيبو الميزان سوا سوا. هادو مقادير كيما نقولوا مضبوطه، ما فيها ni زيادة ni نقصان. نقدر نبارطاجي live، bien sûr، بارطاجي live، ما كاينش حتى مشكل. Très bien، يعني غرام سكر، 500 غرام سكر، 100، 110. voilà، هاي بالمقلوب، 110 غرام مزهر، 110 غرام الماء. هنا c'est bon. ماء. bon، نبداو على بركة الله الشربة تاعنا. هذا هو الوقت. هنايا عندنا يا حسن شكون طلع لنا في live؟ شكون؟ نديرو 700 غرام تاع السكر تاعنا. بسم الله. بزاف، انا درت 600 غرام، بزاف، هاي فضلت لي شوية. voilà خاطي، الطريقة الاولى اللي نحلو بها القلب اللوز اللي هي بالانامل تاعنا، ما نديرو والو، ها الانامل تاعنا فقط. شوف كيف نحلو قلب اللوز تاعنا، نديرو غير هاد الطريقة هذه، ما نستعملوش الكف، نبغو غير الطريقة برك خاطي. بسم الله يا ربي. voilà، نبداو في الاطراف. bon، كي نفرشو خاوتي ما نعمرو كاع الفراغات. voilà، نملسوها شوية باش نديرو لها المضحى معروف القسيم. هنا toujours نخيرو 20. هاي الوسط تاعنا، شوف كيش نديرو، ها الوسط تاعنا، عندنا ميزاننا، نخبطو هكذايا، نعاودو نجيبوه هنا في الوسط تاع هادية هكذا. voilà، التقسيم عملية سهلة جدا التقسيم. voilà، هنا درناها على 4، تقدروا ديروها على 6 وتقدروا ديروها على 8. هنايا نجيبو الحبة تاع قلب اللوز تاعنا، أنا نحبها تكون هكذايا. هنايا غير بشوية، أنا je préfère ندير بالمغرفة، ما نديرش ب la fourchette هذيك تاع الخنو. هكذا هكذا ونمشي، هكذا ونمشي، نكثر شوية برك. يرحي شوية لوز ولا شوية جوز ويديرو في الوسط، طريقة واحدة. بعد ما شعلت ال four، عندي واحد 10 دقائق من شعلت ال four، يسخن مليح على درجة حرارة 180. ما نديروهش من تحت كاع، نطلعوه واحد 2 درجات من فوق ونديرو القلب اللوز تاعنا على بركة الله. اشتراك، ثم اضغط على زر رومكس، ومع لمسة بسيطة على أيقونة الموسيقى لمدة ثانيتين ترى سحرا يحدث. والآن إلى النتيجة المنتظرة. نعم، لقد نجحت التجربة. wow، هذا مذهل. هذه أغرب تجربة. يقوم هذا الشخص بتلوين الشريط اللاصق بألوان قوس قزح، ثم يضعه على فلاش الهاتف، وفجأة يضيء الفلاش بألوان ساحرة تماما كأضواء المهرجانات. لكن هذا الشاب لم يصدق ما رآه. هل يعقل أن مجرد السلام عليكم، مرحبا بكم. الحمد لله كملنا ال live تاعنا، كملناه بخير وعلى خير، الله يبارك. بسم الله ما شاء الله. ها هي السنيوه تاع قلب اللوز تاعنا كيفاش خرجت. bon، خسرت شوية ديال هنايا من الطرف، بصح ما يهمش. هذا انا لاخاطش نحيتها بالزربه. بسم الله ما شاء الله، خرجت تهبل، الله يبارك، على حبه على قناعة. شوفوا خاوتي. الله يبارك، راهي مشربه مليح مليح ما شاء الله. جميع اللي تبع ال live تاعنا تاع الخبز تاع اليوم، انا نقول لكم المقادير، قلنا لكم المقادير، قلنا لكم طريقه التحضير كيفاش نديروها، وبالخطوه خطوة خطوة من النواشف حتى السوائل. الله يبارك، خرجت تهبل ما شاء الله، والله راهي تشهي. حنا نخلوها كيما راهي هكذايا، درناها الوصفة تاعها، درناها الشربة تاعها، نخلوها حوالي واحد السوايع ترتاح وتزيد تطيح وتزيد تلوغ ريحه ما شاء الله. الله يبارك. تبعوا الوصفة هذه وما تندموش. وفي الاخير نقول لكم تبعوا الوصفه، انا نقدر نحي الطابليه تاعي، وتلاقاو في وصفه جديدة ان شاء الله باذن الله. الى الملتقى باذن الله. باش هذه ندير بها روحي، ندير ماشي غير طابليه، même tricot تاني توسخ، معليش الحمد لله، هذا في خاطركم نتوما. ابقاو مع الشيف اشرف، كل يوم جديد ان شاء الله، بوصفات جديدة ان شاء الله، ودقة عالية واسرار جد جد جد، حاجة بنينه وفيها اسرار عديدة جدا، اسرار كما نقولوا حنا رانا مجربين هاد الوصفات، ومجربين على اساس انه الوصفات رانا درناهم قبل، راني درتهم قبل وعلى طريقتي ان شاء الله باذن الله. الوصفة تاع اللوز تاع اليوم essayez maximum انكم ديروها بالطريقة اللي درتها انايا، وقلت لكم خطوة بخطوه، ما نزيدو ما نقصو، surtout في الميزان، نستعملوا الميزان تاعكم وما تخلوش الحاجة تبات. كي ديروا لها الشربه تاعها خليوها تبات على روحكم، لاخاطش هي طابت ودخلت طياب. بسم الله ما شاء الله، قلب اللوز تاع اليوم ما شاء الله كيما راكم تشوفوا، هاي ما شاء الله الريحة تاعو ما شاء الله. والله ما زيدوش تشوفوا من برا، 24 حبه ولا 20 حبه كيما راكم تشوفوا، ديروها باقل التكاليف وتوكلوا كاع العائلة تاعكم بصحتكم وصحتنا ان شاء الله. الى الملتقى ان شاء الله، الى فيديوهات اخرى. سلام.